اكو ظاهرة عندنا هسه بالمحافظات وبكل المحافظات. يا اخي الحلال اللي عنده حلال، اكو مكان خاص بالحلال. يعني هسه انا اليوم تكون عندي هوايش، غير اكو مكان للهوايش، مو اخليه تفتر بالمنطقة. فهاي رسالة للجهات المعنية، يعني يا ريت هاي الهوايش تحطوا لها مكان، خلصونا من هاي الهوايش رحمة لوالديكم. هلا، شلونكم؟ شخباركم؟ هذا حسابي الجديد. متابعين، مساء الخير، مساء العافية، مساء المسك، مساء الوريد والجوري. يوج وجهنا جمرية. انا شفت الهوايش شلون سايبه بالشوارع، ماكو واحد يخلصنا من هاي الهوايش. فرجة.